إلى الباب يا خيرا الأنام بفاقتي أتيت وحملي بالذنوب ثقيل ألقيت نفسي خاضعا متذللا بأعتابك العليا وإني دخيل قصدتك هربا أتيتها بها الصدر مقبوض وقلبي عليل أتيت غريقا في المعاصي وإنني في خجل من شومها ورزئل قصدت وما لي غير فقري وسيلة ولا لي سوى باب الرجاء سبيل أتيت بظلم النفس مستغفرا وقد بسطت يدي أرجو وإني ذليل قصدتك من قاصي الأماكن خائفا ذنوبا وقوفي في الحساب تطيل أتيتك مضطرا بي جاهك احتمي أياما عريض جاهه وطويل قصدتك أرجو الجود يا أكرم الورى وأنت الذي مثلي المراد ينيل أتيت وإني نادم متأوه على ما فعلت والدموع تسيل قصدت حماك تائبا عن إساتي وما خاب حاشا في حماك نزيل فكن لي رسول الله فيما ألم بي فإن لم تكن لي من إلي يميل وأدركني في كل الشدائد السيئة
بيدي، فأنت مغيث للعصاة دليل. وكن شافعي يا خير داع إلى الهدى، غدا يوم لا يجديني فيه خليل. وخذ بيدي فضلا وقل لي ترحماي، أنا بالذي ترجوه مني كفيل. حنانيك يا مختار عطفا على امرئ قضى العمر في الأذناب وهو مطيل. عليك الصلاة في الصباح وفي المساء، يليها سلام من إله جزيل. مع الآل والأصحاب ما أن عاشق وفينا توالت بكرة وأصيلون.